Bonjour tout le monde. Alors l'application d'aujourd'hui, il y a application en même temps que le site. اللي بخدم بها في البيسي هي Pico Workers. Alors غادي نخليكم في la barre d'infos bien sûr tous les informations باش تدخلوا لهاد l'application ولا تدخلوا لو سيت. في هاد لو كان كيعجبني لو سيت كيجيني بلو فاسيل. ها هو Pico Worker. ندخلوا له. دونك انا ديجا درت pour la création c'est très simple كدير جيميل mot de passe. سي تو ها هو ولا عندك ان كونت. الوغ ديجا انا دايره ان كونت هو باش غادي نشرح لكم دابا. ملي كتدخل الا دخلتي الا غادي يعطيكم واحد لو لين كتدخل كيعطيك بي 0.5 دولار دي لو ديبار بحال كيعطي لك كادو ملي جيتي غادي تخدم عنده. دونك انا ديجا يعني خدمت بزاف ديال لي طاش ودوك لي طاش منهم اللي تباعوا ولا اللي تخادوا. الوغ ابين ربحت يعني اللي ربحت انا اللي بحال راس ماشي راس الفائده الفائده اللي عندي هي 0.18 الدولار. الوغ كو نكون هو سي تري فاسيل زعما فريمون تري فاسيل دير له ساعه للنهار مزيانه. دير فيه بزاف ديال لي طاش بزاف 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 وان فوا كتوصل نشوفوا هنا هادي وغيت سو هنايا يعني كتخرج الفلوس ديالك في الباي بال ولكن خاصك توصل مثلا في الباي بال ها هي يلا انا خاصك توصل 7%. راه انا مازال ما وصلتش ليها ولكن شنو كيقول لك ان فوا كتوصل 5.75 دولار earned balanced. يعني انا هذه اللي عندي انا فيها ديجا اللي عندي هنايا اللي عندي 0.18 خصها تولي 5.75 وانا ساشون كي انا ما خدمتش فيه راه درتو غير باش نجربو مازال ما بديتش فيه الخدمه. دونك انا باغا نسالي ليه باسكو فيه بزاف ديال لي طاش اللي بزاف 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 فريمون بزاف ديال لي طاش وكل طاش عندك بليس لانفيني ديال لي طاش وكل طاش عندك لو بري ديالها. باغ اكزومبل هاد لا طاش فيها 0.20 دولار 0.21 وغادا هكاك. وهنا كيبان لك الناس اللي خدامين في كل طاش بحال مثلا هاد لاطاش اللي فيها 0.21 فيها 20 ل 70 شخص اللي خدام في هاد لاطاش فهمتي. دونك سير من الاحسن تمشي لهادوك لي طاش اللي خدامين فيهم بزاف الناس. نمشيو مثلا فيرست مثلا هادي اللي دير فيرست جوب 0.10 يلاه الدار 0.10 دولار يعني كتقدر تخدم بزاف ديال لي تروك وفريمون كاين دي شوز لي تري فاسيل او سامبل. بحالاش نعطيكم مثلا اكزامبل هذا 0.70 هذا 0.70 ندخلوا له نفهموا اشنا هي لاطاش. الوغ كيقول لك فيها 3 ديال لي فاس غاوتو تاتا غادي تمشي لهاد لو سيت غتدخل كومبليت وغادي دير وغادي تعمر واحد الاستطلاع صافي وغادي تعطيه الدلائل. هنايا كيقول لك عطيني الدليل بانك عمرتي داك الاستطلاع كدير واحد كابتشور ديكرون وتحطها له هنايا. نمشيو نديرو هاد ليكزامبل عقلتو شحال عندي هانتا باندين عندي 0 سبندبل عندي 0.5 ايرينج عندي 0.18 سو نمشيو لهاد لاطاش ها هي غاوتو تانك ها هي all right website that pay you sign up ها هي ندخلو الايميل ديالنا ندخلو sign up باردون انا بويسك انا خصني ندير join هادي ها هي ندير هذا ندير مو دو باس باغ اكزومبل person 1 باغ اكزومبل by clicking join please correct the password شغل زبي خاص يكون فيه دي كاركتر. اوكي نديرو هكا person نديرو واحد دياز الت اوكي اوه باقي باغي يعاود نزيدو عاوتاني واحد دياز الت واحده اخرى كمان
enregistrer. First name. Next step. Complete username. أنا دايما كناخد هنا TSE2 parce que كانت كلاس بريبا TSE2 سي تري سامبل. ها هو هذا غلط له في جيميل، دونك كندير له واحد ال هنايا. So enregistrer. Next. Yeah. Come on. هيا. Complete. Thank you for your attention. Okay. Your previous anchor. Okay. Agree. هيا دونك حنايا قلنا غادي نمشيو للاستطلاع. اوكي الاستطلاع اللي قالوا لنا هذا سو بيان سور فمال شحال عندي 29 ans. اوكي 28 6 ta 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 ta. اوكي نعيه architecture donc communication يا صافي عمرنا شنو عندنا. Dans votre foyer, personne qui prend la étudiant, nous partageons English, French. عرفتيني واحد الأغراض مسكينة. ها هي سايي. Three person. Ne s'applique pas. كي تدخل الصحة عاود. Ne s'applique pas. Only they have shopped online past. Two. Temps partiel. Computer software. L'ingénierie ici. Ok. Niveau. Maîtrise. Je ne souhaite pas répondre. Ok. ندير واحد كابتشر ديكرون ديال هذا. اوكي نمشيو دابا لهنايا لهاديك لاطاش اللي كان عاطينا. بيكو وركر. فوالا اللي كنا داخلينها. نو ها هي سكرين شوت ID number شنو ها هو نديرو له كابتشر ديكرون هنا. هذا فين هو هذا
هي هذه سكرين شوت. اوكي، ها هي submit proof، يعني هاي يعطيناهم الدليل. هيا بنزين ولات عندي 0.7. دونك انايا هذه هي ليكزامبل ديال لاطاش. كاين بزاف ديال لاطاش، بزاف بزاف بزاف. شوف مثلا نعطيكم اكزامبل ديال دونك هاهي ولات عندي 0.7. دونك سي فاسيلمون كاينين بزاف ديال لاطاش. ونشوفو تاني شي طاش وحده اخرى اللي لو سوي ديالها طالع هنا 0.2. هاهي هادي 0.20. هادي ساهله هادي. كاين الجيميل وكاين هذا بجوج كتقدروا تخدموا بهم، يا كديروا كونت في الجيميل يا كديروا كونت في هذا بروتون مايل. هذا شنو طالب منك؟ كدير هنايا هما لي طاش الكاس منك في الاخر. المهم هذه عاطيك الطريقه. تك مي شوف اللاصق. اللاصق هو هذا. كدير كتكريي واحد الايميل، كتكريي في هذاك بروتون مايل. باغ لا سويت كتعطيه لادريس وكتعطيه كتكتبهم ليه لادريس وكتكتب ليه الباسورد. وهذاك البروتون ميل كتكريي به شي انستغرام، كدير به لو نون ديال الانستغرام والباسورد. الا درتي هاد لاطاش شحال كتربح؟ 0.20 دولار. يعني سهله هادي. الوغ نمشيو ونبداو بهذاك البروتون ميل. ها هو. ماشي ضروري تقرا داكشي كامل ديالو اللي كيقول. اوكي غنمشيو فري، سيليكت فري. نختاروا شي سميه. هنت اس اي 2 بروتون ميل تا choose your password. ها هو ديجا اختاريت واحد. ها هي person 1 no not much. don't much. نديرو مو دو با ساهل. نديرو ليهم تا هما هند تيسي جوج. هند تيسي جوج. password. If you lose your password you will not be able to read your هانية. create username unavailable. كذلك هذا كاين ديجا. اوكي enregistrer. عليوي هند تيسي جوج arobase protonmail.com. اوكي شو ندخلو لهداك بروتون لوجين. connexion. protonmail.com.
اوكي. هنا كيطلب لك شي جيميل اخر باش يعطيك فيه، باش تكتشف بلي انت ماشي روبوت. اوكي. سو فوالا. فينيش. ها هو سالينا معاه. دابا نمشيو للانستغرام. الانستغرام انستغرام نديرو شي انستغرام جديد. دونك نخرج من هذا ديالي انا. ajouter ou changer. Ajouter. Ok. Créer un nouveau compte. Nom d'utilisateur TSE. نديرولو مثلا هي دي. اوكي. TSE جوج. enregistrer. adresse ايميل هي الكورديناتور ديال هند TSE 2 arobase protonmail.com. اوكي. ها هو غيكون يصيفطوا لي شي كود هنايا. انبوكس. ها هو هذا هو الكود اللي عطاوني في الانستغرام. كوبيي. نمشيو للانستغرام. كولي. سويفون. اوكي. ignorer. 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 دونك هو هذا الجديد. باش نسكر سميتو. درتلو شي سميه غريبه. ها هو هي ان تي. نعقلوا على هادشي. دابا نمشيو الاخرين شنو طالبين منا. لاطاش طالبين منا هادي ولا هادي. يا اما كدير ليهم سكرين يا اما كتكتب ليهم لادغيس. شحال درنا هند TSE جوج arobase protonmail.com. اوكي. الوغ protonmail mail.com. مون دو باس درنا لهم هند TSE 2. هنا في الانستغرام درنا لهم هي ان تي ياكو. نسيت نعاود نفيريفي. ديك السميه اللي درت غريبه فريمون غريبه. هي هادي هي ان تي. هي هاديك انتي. هي هادي باسورد ديالها هو هند TSE جوج. صافي. هاد لاطاش قالك because you send me task permanently you need قالك خاصك تسنى 5 دقائق باش تفاليدي هاد لاطاش.
علاش؟ باسكو دغيا ساليتها. anyway خليوها 13 نمشيو لي طاش اخرين اللي كاينين. نشوفو هادو 0.07 0.70 هي اللي درنا 0.10. الوغ ها هي سالات لي 5 مينوت. علاش كيجي دابا هو بارفو ملي كتسالي لا طاج دغيا كيجي راك انت كتغش ما كنتيش كتخدم بالمعقول. حيت واحد النوبه جي اسيي انني ندير سكرين شوت دو نيمبورط كي زعما سوجي غير باش نجرب واش زعما واش روبوت ولا انسان اللي كيراجع داكشي اللي موراك. لقيت انه بصح كيبقى يتزادوك الفلوس واخا انت داير غير التخربيق، ولكن من بعد كيعيقوا بك بانك كتخربق، كيتحيد لك داكشي كامل ديال الفلوس اللي تزادوك وكيعطيك انذار. فهمتي؟ دونك ما نصحكمش تخربقوا، خدموا داكشي سيريوزمون، داكشي ساهل فريمون ساهل. هاي سابميت في بروف فوالا. شحال ولات عندي 0.90 دولار، يعني علي 10 دراهم في دي طاش اللي انا جوني ساهلين. فوالا فاش قلت لكم انايا كنت جربت درت سكرين شوت دي نيمبورط. هاهما هادو، شوفوا هادو اللي عندي بالاحمر، شفتوا هادو اللي عندي اللي هادو اللي عندي بالصفر ديال هاد النهار، اللي عندي بالاحمر هما اللي كانوا عندي داك المره، يعني 3 شهور هذه فين كنت جربت هاد لو سيت. يعني اللي كنت غير غشيت فيهم، يعني غير جربت وعاقوب ومن بعد حيد لي داك السولد كامل. فهمتي؟ دونك كانوا عندي دو طاش اللي كانوا عندي اللي مزيانين اللي كانوا حقيقيين، وهما اللي جيميل كانت كريات جيميل وشحال كانت ربحت عليه 0.08. والاخر ديال ستار كليكس كدير ساين اب فواحد لو سيت تا 0.10. شفتو غير هذا ستار كليكس هاد 13 بوحدها. ها هي شوفوا هاد 13 دايما كاينه ساتيسفايد. لا دابا ما كايناش، دابا صافي عمرات هاد النهار كل مره كتكون كتدخل كيقولك دير لي ساين اب غير لدي سيت. دخل لي لواحد لي سيت كيبغيو يديروا اشهارات وداكشي، كيقولك غير دير لي ساين اب، كيجمعوا الناس بزاف باش يديروا لي عمرهم استطلاعات ولا يديروا. كل مره كدير ساين اب بكونت مثلا عندك 25 كونت ديال جيميل ولا ديال برونوتو بروتونو مايل، هذا تا هو صالح. الا عندك 25 على 25 يعني 25 25 كونت. الا درتي بكل واحد درتي به يعني كل كونت درتيه مثلا نديرو 25 عندك 50 كونت في نهاية المطاف، دونك راه هي 5 دولار. فهمتي؟ راه سي با ايفيدون. دونك الصراحه جو فوز انكوراج انكم تخدموا في هذا لو سيت باسكو زوين وهو كاين في الافريك، يعني ما محتاجش دير في بي ان. هو ديجا كيديتكتك من الاول. حاولت واحد النوبه نجرب في بي ان ديال بلادان اخرين مي كيعيقوا ديجا من الاول، كيعيق بك بان واش داير في بي ان ولا ما دايرهاش. اوغوزمون كي كاين عندنا في الافريك. والحاجه الزوينه انه لي طاش ما كيساليوش، دونك طونك عندك الوقت وعندك لي طاش الاشكال والانواع اللي بغيتي وداكشي ساهل. يعني كيقول لك راه شفتو داكشي فريمون ساهل. دونك سي تو بوغ هاد لو سيت ديال بيكو وركرز. كاين بزاف ديال لي سيت بحال هكا لي زوينين صراحه وفريمون خدموا في اعطيو مثلا غير ساعه على النهار سافا دوني ان شاء الله دي ريزولطا زوينين. اي بون كوراج.